نطلب من جميع الرفاق أن يساهموا في نجاحها وأن يكونوا بجانب الرفاق، باعتبار أننا نحمل هم هذا المجتمع وهذا الإقليم بصفة خاصة من أجل أن يتبوأ مكانا لائقا به على جميع المستويات. وبالتالي كذلك على رفاقنا أن يعملوا كل ما في جهدهم من أجل المشاركة في التسجيل في اللوائح الانتخابية، خاصة أن هناك الآن فتح الأبواب أمام الشباب الذين يبلغ عمرهم 18 عام ما فوق. هناك كذلك فرصة مهمة جدا من أجل قطع الطريق على مجموعة من الذين يجعلون الانتخابات عبارة عن سوق لشراء الدماء وشراء كرامة الإنسان الذي فضله الله على جميع الكائنات سواء الحية والغير الحية، ولكن مع الأسف الشديد يتخذون سمعة الانتخابات باتجاه استخدام المال والزبونية ومجموعة من العلاقات التي لا علاقة لها بالقرن 21. الاستراتيجية بالنتائج ويضعه كذلك دائما وهو يخطط هنا في أمام أعينه مجموعة من الأمور التي تدخل في إطار ما يسمى بالتدبير وما يسمى بعلم المانجمنت، ومنها تحديد ما يسمى بالأهداف العامة ثم الأهداف الخاصة انطلاقا من مؤشرات مهمة من أجل الوصول إلى وضع برنامج قابل للتطبيق حسب الأولويات. وبالتالي عمل غير يومي غير مبني على فقط على التخمينات أو على مجموعة من الأمور، مبنية على دراسات ميدانية ودراسة نظرية والتزاوج بين الميدانية والنظرية. تعرفون أنه غالبا ما يعطي نتائج مهمة. بالتالي فهذا الدور دور مهم، لأنه دور كما قلت يبني أسسه على العلم وليس على مجموعة من الغيبيات أو مجموعة من الفرضيات غير قابلة للإنجاز. وتعرف أهمية هذه المشاريع كما قلت في تنمية البلاد على جميع المستويات، لأن أهمية هذه المشاريع التي يأخذها المهندس بعين الاعتبار غالبا تلعب دورها في تنمية البلاد على جميع المستويات الاقتصادية والاجتماعية والبيئة والسياسية، وهذا ما سنرى ربما في العام الذي سيقدمه الرفاق ديالنا أكثر. فالمهندس كما قلت له دور كذلك في مختلف مراحل الإنجاز والتنفيذ بضمان تحقيق الأهداف المتوخاة. فربما الأوراش الكبرى التي تعرفونها التي نرى نورها لم تأتي هكذا من السماء، بل كان وراءها مجموعة من الأعمال، مجموعة من تفكير، ربما السهر ليالي وليالي من أجل إنجاز هذه المشاريع الكبرى التي نراها مثلا في مارشيكا أو في تعرفون كذلك بناء المتوسطين في السكك الحديدية إلى غير ذلك من الإنجازات. لأنه المهندس نعرف أنه يوجد كذلك في صلب السياسة العامة التي انخرطت فيها الدولة، خاصة في تحقيق كما قلت سابقا التنمية الشاملة في القطاعات الاستراتيجية، وذلك من خلال مساهمته في وضع الأفكار وتنفيذ المشاريع وتتبع تقييمها، لأن مهم أنه غالبا المهندس لا فقط يضع هذه الخططات وهذه البرامج، بل بمتابعتها وبتقييمها وبالوقوف على تنفيذها من أجل إخراجها سليمة وممكن أن تلعب دورها الحيوي في الاقتصاد الوطني. ربحا للوقت ولربحا للجهد ولطفا لهذا البلد يجب أن نعمل على التنمية الجزئية ضد الشاملة هذه بين قوسين. وكي لا أطيل عليكم أحيل الكلمة للرفيق الغزالي الموسيقي الوطني ليشكره. شكرا سيد الرئيس. الرفيق الكاتب الإقليمي لحزب التقدم والاشتراكية في الناظور، الرفاق المؤثرين لهذا المسار، الرفاق أنا أتقدم بالشكر للرفاق اللي جاونا من المدن ديال بركان وجدة ومن بعيد ويتحملوا عنا السفر رغم هذا ديال رمضان وهذا مجهود نعترف لهم به في الرغبة في هذا الإنشاء ديال هذا الفرع الجهوي ديال فضاء مهندس الحداثة والتقدم. كما كتعرفوا فضاء مهندس الحداثة والتقدم هو
القطاع هو تنظيم سوسيو مهني هندسي بالاساس، هو تنظيم فضاء حر مفتوح على جميع المهندسات والمهندسين المغاربه، ماشي بالضروره مهندسين منتمين لحزب التقدم والاشتراكيه، ولكن بالاساس ايضا يجمع رفاق المهندسات والمهندسين المناضلين داخل صفوف حزب التقدم والاشتراكيه، وذلك طبقا للماده 37 من القانون الاساسي ديال الحزب. اليوم وحنا بصدد الدعوه للندوه الوطنيه الثالثه اللي غتجمع جميع الفروع الجهويه والفرع المركزي ديال فضاء مهندس الحداثه والتقدم. كيندرج هذا الجمع العام التاسيسي ديال فضاء مهندس الحداثه والتقدم بالجهه الشرقيه، واللي كنتمناو انه يخرج بواحد فريق عمل او مجموعه عمل او مكتب اللي اولا يبلور المخطط العمل اللي المحلي الجهوي بالاساس اللي غنتفقوا عليه كفريق عمل اليوم في الجهه الشرقيه، ثم ايضا المخطط الوطني ديال فضاء مهندس الحداثه والتقدم. بدون شك المهندس المغربي اليوم كان ايتيكتي واحد الصوره نمطيه اللي كتعطى عليه، وانه تكنوقراط بالاساس. واليوم هذا الجمع العام وجمعات اخرى هذا هو الفرع الجهوي الرابع اللي كنأسوه كقطاع هندسي ديال حزب التقدم والاشتراكيه. كاين الفرع الجهوي ديال طنجه تطوان، كاين الفرع الجهوي ديال سوس مسا درعا في اكادير، ثم كاين الفرع الجهوي ديال الدار البيضاء، وكاين مكتب مركزي في الرباط. هذه هي الخريطه التنظيميه ديال فضاء مهندس الحداثه والتقدم، ومازال كنطمحوا اننا نديروا فروع جهويه اخرى في الجهه ديال الغرب وفي الجهه ديال فاسيس، على اساس اننا ننظموا في نهايه سنه 2015 ندوه وطنيه كبرى في احد اللي يحتضنها فرع من الفروع الجهويه، واللي تكون اللي تجمع اللي تجمع وتجدد الهيكله ديال الفضاء. فبدون شك دورنا كمهندسين دور كبير، وكنشكر الكاتب الاقليمي اللي دار واحد عرض مفصل حول الانتظارات ديالنا لك بلاد، لك مواطنين، لك احزاب سياسيه، لك تنظيمات مدنيه من المنتظر من المهندس المغربي. الدور ديال المهندس المغربي ليس فقط بالتقني، ولكن دور اساسي في صياغه البرامج التنمويه، تكون محليه او لا جهويه او لا وطنيه، في تنفيذ السياسات العموميه، في النهوض حتى بالجامعات. الا درنا غير واحد الاحصاء بسيط كنلقاو راسنا في الجامعات المحليه المهندس غائب، المهندس فقط كيكون الاخوان الجامعات المحليه اللي كانوا لا غيعرفوا فقط هما منفذين الخطط عمل او برامج ديال الرؤساء ديال الجامعات او رؤساء اقاليم او رؤساء جهات اللي ربما ما عندهمش داك الباجاج او داك 1 زائد 1 تساوي 2 ديال المهندس، ما عندهمش عدد ديال الامكانيات اللي يقدر المهندس الا دخل انخرط وناضل من اجل انه يوصل لمركز القرار والمركز ديال الصياغه ديال السياسات العموميه بالخصوصيه ديالها، الخصوصيه المحليه ولا الجهويه ولا الوطنيه. كنظن انه غيكون واحد القيمه مضافه اساسيه ومسرعه للنتائج اللي كنتسناوها كاملين في خصوص الرقي ديال بلادنا كاملين. هما كفاءات هندسيه اللي يكونوا لدينا ماشي انيكمون لا ريجيون ولا الجهه، ولكن المغرب كامل لتاطير واحد المجموعه ديال الاهداف. واخا ما غتشوفوش اللي كيشوف مزيان تبارك الله عليه، اللي ما كيشوفش اللي باغي يشوف كيسميتو اللي كيشوف يقول راه عنده 10 على 10، اللي ما كيشوفش مزيان راه عنده 5 على 10. دونك باش نأطروا شنو هو التأطير ديال العمل ديال هاد الفوروم ريجيونال اللي هو تابع اوسي للتأطير ديال الفوروم ناسيونال ديال المهندسين الحداثه، اللي هي واحد المنظمه اللي تابعه للحزب ولكن اللي كتستقطب جميع الكفاءات الهندسيه باش تكون قوه اقتراحيه للحزب، باش تكون قوه اقتراحيه على المجتمع ديالها. لي زوبجيكتيف ديالها موجودين المراكز الجهويه هما الجهه ديال لوريونتال اللي جانا ليها اليوم. لوبجيكتيف الثاني ولا لو كادر الثاني
هي تكون هذا الاطار يكون من فورس دو بروبوزيسيون، باسكو دابا كاينين اليات اللي نقدروا نطلعوا منها باش نحققوا واحد المجموعه ديال المشاريع، وهذه اللبنه خص يكون عندها قوه اقتراحيه، صافي اننا نشاركوا في المشاريع، نعطيو لي زيدي ديالنا، ندخلوا في لي بلان ريجيونو لي بلان ناسيونال، نعطيو الاقتراحات ديالنا اي غون ديشيل. الاقتراحات كاملين كتكون مزيانه، ما كيكونش شي اقتراح اللي كيكون خايب ولا ما مزيانش، كاع لي زيدي كيكونوا غوسيو، خص غير الدوره ديالهم باغ لا سويت تكون متابعه. وكل ما كنا كثار كل ما لي زيدي كيكثروا، وكل ما كيتاثروا، وكل ما كيتحققوا باغ لا سويت، حيتاش في المجموعه اللي كيتحققوا بزاف ديال المشاريع. لوبجيكتيف الثالث هو لاميليوراسيون ديال لا كومونيكاسيون. الخاصيه الاولى ديال المهندس هو انه ان بون اكزيكوتون، اللي هو انسان اللي كيعرف اكزيكوتي مزيان بالحرف. ولكن الخاصيه الثانيه ديالو اللي هي ما مزياناش بزاف هو انه ما كيعرفش، ماشي ما كيعرفش يكومونيكي، ولكن خاصو امليوري لا كومونيكاسيون اكسترنال، ولا بلوتو كيفاش يبيع الخدمه ديالو. وهي خاصيه اللي كتضرب على الانديفيدو هو هي النيت، ومن مورا فاش كنكونوا في الجامعه لا ميم شوز. من بين الحوايج اللي ما كنقدروش واخا حنايا داخلين في توسكي اكتوالمون فيسبوك ولا ريزو سوسيو، خاصنا نامليوريو هذا الانفيرونمون، وخاص كاع الاقتراحات ديالنا وكاع لي زيدي ديالنا نكونوا كابابل اننا نعطيوهم الاشعاع ونعطيوهم لا فورس اللي كتخرج بها.